اهلا بيكم مره تانية معانا في حلقه السجق الجريزون الحراق، وهنشوي دلوقتي. هنشوي على الشوايه بتاعتي الغاز، بس احنا ممكن تشووه على الفحم، ممكن تشووه على الشوايه بتاعت اللي على البوتاجاز، ممكن انتوا يعني اي حاجه انك انتوا بالنسبه لكم موجوده. هعمل ايه انا بقى عشان الشوايه بتاعتي ما تبقاش مطرحها سمك، مطرحها السلكه يعني، ولا مطرحها سمك، ولا مطرحها لحمه، ولا مطرحها فراخ، تتغسل كده وتتعمل. وتشممي الناس ان انت بتشوي. بصله هتقطعيها نصين وهتروحي ايه مسحه بيها كده الشوايه طبعا هتبقى نظيفة، تعمل ريحة حلوة. بصلة اهي وترميها، بس هي دي. عايزة تعملي ريحة تانية ممكن تعملي ريحة كده، كانت من هنا. البامية بتاعتي انا حطاها اهي مية مية، قلبتها. وده بقى ايه الخليط بتاعي، نصه حطيته عشان لو حد برضو عايز حرق اكتر ممكن يبقى يدب هنا. خلاص هبتدي بقى ايه كده احط عليه الصوص بتاعي، الهريسه بالدبس الرمان، تمام، يا دوبك كده. ولما ارفعه على النار هروح برضو بالفرشه الناحيه الثانيه، يعني انا هحطه من الناحيه دي زي ما انتم شايفين. بصوا الشاوي ليه فن، هي الناحيه دي مش عايز من الناحيه التانيه بلاش عشان ما يبقاش حراق قوي. بصوا جماله، ادي السجق بتاعنا البلدي شيكناه. دلوقتي هرفعه عادي خالص اهو بالحته بقى اللي هي الحمرة دي، هنحطه على النار كده اهو بشويش، تمام. وبعد كده بالفرشه عليه حته حته، هنروح بعد كده ايه بالفرشه عليه من فوق تاني كده. عايزه بقى معاها تشوي حاجه تانيه، بطاطايه، بطاطسايه، اي حاجه تانيه، طماطم ممكن. ما دام ما ولعتي الشوايه حطي عليها بقى حاجات. هعلمك بعد كده ازاي لما تشوي كل حاجه مع بعض. ممكن السلطه، ممكن الذره مشوي تروحي تشوياها وعامله بيها السلطه كده يعني، هنوريكي اهو كده. دلوقتي ادي اهو من الناحيه دي، وبعد كده فرشه تانية هنحط عليها بالطريقه دي من الناحيه التانية عشان لما تقلبيها هتقعد مثلا دقيقتين من ناحيه والدقيقتين التانية من الناحيه التانية. طبعا لما انت بتشوي بتعمل جو، يعني انت ممكن تشوي في البلكونه، ممكن تشوي على السطوح، ممكن تشوي في الجنينه. لو انت شويتي بتعملي مناسبه، ما تستنيش المناسبه ان هي تعملي حاجه، يعني انت باكلتك الامبيونس اللي هيتعمل ده هو اللي بيعمل المناسبه، تفتكريها وتضحكي، تتلسعي، تاكلي حاجه حراقه، تاكلي حاجه مسكره. احنا اللي بنعمل الاوقات الحلوه. دلوقتي هخش على الباميه اهي، حطيت لها شويه طماطم شاري اهي، تمام. ممكن احط لها شويه زيت، زيت زيتون حبه بس كده تاني، واروح برضو مجرياهم عشان يبقى ايه الطماطم معايا. اوبس، واحده واحده، تمام. تتشوي كده تاني، وبعد كده هنغرفها ونبص بقى على ايه. الله على الريحه، سلام يا سلام يا سلام. هنروح قلبينه بقى، هنقلبه كده. ممكن اجيب
طبعا لما الواحد بيشوي بيبقى فيه واحد متطوع هو اللي بيحب يشوي، هو اللي بيقف قدام الشواية، هو اللي بيبقى ريحته شاوي. تمام، وريحته طبعا جميلة، وهتخليه طبعا مقرمش، ما يبقاش بقى ايه محروق، يعني خلي بالك ان هو ما يبقاش محروق. تمام، فتقعدي تلفي فيه، ودي اسهل طريقة ليه انك انت تشوفي. نشيله في النص دي برضه كده، خلي كده عمال بقى ما تشوي كده. هروح حاطه بقى ايه الباميه، لازم يتشوي حلو. تمام، عشان انت بس ما يحمرش، هو احمر تفتكر انه استوى، لا تخلي بالك انك انت ايه اول ما يطلع الحته يزيت كده، طلع الزيت بتاعه، عارفه ان هو استوى من نصه نصه، وبعد كده تدوقيها مفيش مشكله، وتروحي بعد كده غرفاه. هطلع انا بقى الباميه دلوقتي احطها على جنب عشان ما تتحرقش، لازم ايه تبقى مقرمشه بس ما تبقاش محروقه. هي كده حلوه، هروح اغرفاها ونطفي الفرن عشان الدنيا هنا الدنيا شويه مع الشمس. هروح اغرفاها شويش كده اهي، شايفين؟ بدل ما تعملي باميه بالطماطم الصلصه هتعملي الباميه دي. انا بوريكي بس مثال، يعني احنا ممكن نعمل اطنان، بس يعني اهي طبق كده جميل بالنسبه لي. الباميه صغيره، خد اللي عامله حسابه الهوا. كده يبقى احنا عملنا الطبق بتاعنا الباميه دي، حطه بعيد. تمام، ده الطبق الاولاني، ونشوف بقى ايه الطبق بتاعنا نجيبه، بتاع السجق. عايزة بس ايه، حلو. ايوه بقى تحفة اهو كده اهو. تمام، هنحط برده ايه بقيته عشان يبقى بالمره بقى ايه نخلص معاه عشان كله ياكل اهي اهي دي خلصت. انا ممكن بقى احط اللي خلص هنا كده، دي ما خلصتش. تمام كده اهو، حط بقى دول كمان عشان نبقى ايه خلصنا السجق المشوي بالهريسه. عايزه تحطي تاني عليه؟ ماشي، حطي تاني عليه. انا دلوقتي هغرف دول، تمام، عشان دول خلصوا. هبس احط ده كده، هم دول الجداد هنا اهو، خليهم هنا، وهشيل التاني، ويبقى كده احنا خلصنا النهارده الشوي بتاعنا السجق الفظيع ده بالثوم، نكهة الثوم بتاعتنا الشطة كده اهو. كده اهو، هي عايزه طبعا بالنسبه لي
واحده تكون دي مش، لا التانية مش معايا النهارده معلش، بس انا ايه اهو. يا لهوي على الشطه. ادي اهو، وكده نبقى خلصنا السجق الفظيع بتاعنا اهو. وادي البامية اللي هي بالنسبة لي انا بامية سوتيه بس هي مشوية، تمام. وهنحط الصوص بتاعنا هنا بتاع السجق المشوي بتاعنا اللي هو بفكركم بيه، الصوص بتاعي اهو ماشي، حطيناه عليه مفيش اي حاجه، طماطم والتكه بتاعته طماطم الشاري وحبه شياكه كده وحبه اكسسوارز للاكل. وبقت عندنا اكلتين حلوين جمال. بالف هنا واشوفكم على خير.